السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، اليوم سنقوم بشرح طريقة عمل اسطمبة جديدة. أتمنى أن تنال إعجابكم. هذه الاسطمبة كما تشاهدون في الصورة. سنقوم بشرح طريقة أو مقاييس الاسطمبة. أول شيء نقوم به هو أخذ مربع 45 على 45 بهذا الشكل. إخواني، بعدما أخذنا مربع 45 سنتي في 45 سنتي، نقوم بأخذ منتصف بهذا الشكل، وبأخذ هذا المنتصف بهذا الشكل كما تشاهدون بهذه الطريقة. نقوم بأخذ هذا المنتصف، ثم نقوم برسم دائرة لكي نتحصل على شكل سداسي. هذه الطريقة هي قد شرحناها مرارا وتكرارا، لا بأس بالإعادة. نقوم برسم دائرة بهذا الشكل، إخواني. بعدما رسمنا هذه الدائرة كما تشاهدون، نقوم إخواني بعدما رسمنا الدائرة نقوم بأخذ منتصفها من هنا 22 ونصف، منتصف المربع، ثم نقوم برسم بهذا الشكل. نقوم برسم سداسي متساوي الأضلاع بهذا الشكل. شايفين؟ إخواني، نقوم برسم شكل سداسي بهذا الشكل بربط هذه النقاط التي تحصلنا عليها بواسطة البركان بهذا الشكل. إخواني، هذا هو الشكل السداسي، تكون أضلاعه متساوية. المرحلة الأخرى إخواني، نقوم بأخذ هذه القياسات كما تشاهدون. سوف نأخذ مثلا 4 سنتي هذا الشكل، ونضع نقطة، يعني 1 2 3 4 سنتي، ونضع نقطة. كذلك من هنا 4 سنتي ونضع نقطة. كذلك من هنا
بنفس الشكل نأخذ 4 سنتي كما تشاهدون. نضع نقطة وكذلك من هنا نأخذ 4 سنتي ونضع نقطة ثم نربط ما بين هذه النقط بهذا الشكل. إخواني بعدما رسمنا قلنا نأخذ من هنا إلى هنا 4 سنتي 4 سنتيمتر، من هنا إلى هنا ومن هنا إلى هنا من هنا إلى هنا من هنا إلى هنا من هنا إلى هنا كلها 4 سنتي، ونقوم برسم هذه الخطوط. ثم نقوم إخواني برسم خط وهمي، يعني لا نريد أن يبقى في الإسطمبة، سنقوم برسمه بقلم هذا القلم بهذا الشكل. نفس الشيء إخواني نقوم بأخذ 4 سنتي إخواني كما قلنا قمنا برسم متساوي الأضلاع، سداسي متساوي الأضلاع. نأخذ 4 سنتي من هنا إلى هنا كذلك ونضع هذه الخطوط، وكذلك خط وهمي بقلم الرصاص أو نقوم بأخذ نفس الشكل 4 سنتي ونقوم برسم شكل سداسي. ثم إخواني نرسم بهذه الطريقة كما تشاهدون. نرسم هذا الشكل. إخواني المرحلة الأخيرة نقوم كما قلنا نقوم برسم هذه الخطوط، ثم نقوم بأخذ من هنا إلى هنا 7 سنتي بهذا الشكل، من هذه النقطة إلى هذه النقطة 7 سنتي 7 سنتيمتر كما تشاهدون، أي منتصف هذا الضلع 7. ومن هنا إلى هنا أيضا 7، من هنا إلى هنا 7، كذلك هنا 7، من هنا إلى هنا 7. ونقوم بوصل تلك الخطوط بهذا الشكل كما تشاهدون.
إخواني هذا هو الشكل النهائي. سنقوم بتقطيع هذه الأجزاء الشكل السداسي الأول بهذه الطريقة، ثم نعود إليكم لتكملة الدرس. إخواني هذا هو الشكل كما تشاهدون، هذا ما قمنا بتقطيعه، يعني شكل سداسي وسطه شكل سداسي آخر، ثم نقوم برسم هذا الشكل. قد شرحنا الطريقة. إخواني سوف نقوم بوضع ثقوب أو خروم بهذا الشكل في هذه النقط كما تشاهدون. دائما نضع ثقوب كذلك هنا، كذلك هنا، يعني إخواني نضع ثقوب بهذا الشكل هنا وكذلك هنا، كذلك هنا، كذلك هنا، لكي يسهل علينا رسمه على الجدار. إخواني كما تشاهدون أثناء التطبيق على الجدار بهذا الشكل، مثلا نقوم برسمه بهذا الشكل كما تشاهدون. من الأحسن إخواني أن نقوم بتقطيع هذا الشكل على خشب لكي تدوم لدينا مدة أطول. ثم فائدة تلك الخروم إخواني هو أن نضع نقط بهذا الشكل، نضع نقط بهذا الشكل كما تشاهدون. تلك الخرم والثقب نضع ثقب بهذا الشكل. هذه هي الإسطمبة كما تشاهدون بهذا الشكل. قلنا جميع هذه النقط نضع فيها خروم أو ثقوب بهذا الشكل لكي تسهل علينا عندما نضعها بهذا الشكل. نقوم بوضع النقط ونقوم برسم. إخواني وقد انتهينا من رسم الإسطمبة. كما قلنا من الأحسن أن نقوم بتقطيعها على خشب لكي تسهل في الاستعمال وكذلك لكي تدوم مدة أطول. إخواني إن أردتم أن أقوم بطريقة التلوين لكي نتحصل على ديكور جميل، وهذه الإسطمبة إخواني هي الأولى، أي لم يشرحها أحدا من قبل، أول مرة أقوم بشرحها
تعطينا شكل جميل جدا. إن أردتم إخواني شرح طريقة من البداية إلى النهاية ما عليكم إلا أن تقوموا بذلك بالتعليقات، وأنا سأقوم بالدرس المقبل إن شاء الله بتكملة طريقة التطبيق على الجدار وكذلك طريقة التلوين. أتمنى أن ينال الشرح إعجابكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وكذلك الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. إخواني دمتم في رعاية الله، إلى درس مقبل إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.